واش عمر امك ما سمعتيها كتغوت على باباك؟ اه، جاوبني. الجبن هو اللي ديال الهضرة دابا. دابا جاوبني، la femme، حنا انا كندوي دابا على la femme en général. انا مرا، المراة كتغوت على الراجل. Si، اول حاجه باش نعرف انا كنعرف ان المراة خصها تسمع الكلمة ديال الراجل بعدا هي الاولى. الراجل خص المراة فاش كيقول الراجل، ما عمرنا حنا ولا ما عمر والدي سمعت انا الصوت ديال الام ديالي كتعلى على الصوت ديال الاب ديالي. كذاب كذاب، ديما في داركم كتسمع صوت امك هي اللي مرتفع على صوت باك، وباك يسكت. علاش؟ حيت كيريسبكتيها. هذا هو. واش انت صحاب لك الرجولة هي انك تغوت انت على المراة؟ لا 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 لا، شوف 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 شوف، خصي الرجولة هي نكون قاد بك، الرجولة هي نصرف عليك، الرجولة هي اي حاجة حليتي عليها فمك نوفرها لك، ولكن ما تحليش عليا فمك باش تقولي عليا كذاب. ما يشرفنيش نتزوج بوحده تقول عليا كذاب، تفهمنا؟ انا ما نقبلش عليك وشوف، ولا تبقاي انت اخر وحده في الدنيا هذه، والله ما عافاك. اقسم بالله وتبقاي غير انت. سي فقيه، واش ترضى سي فقيه تزوج بوحده تقول عليك كذاب؟ كيفاش غادي نبدا؟ كيفاش غادي نستمر؟ كيفاش غادي نتواصل مع هاد السيدة؟ مالو؟ ما كاينش مالو. كيفاش تقولي عليا كذاب؟ انت باغا الحلال وباغا تزوجي وكتقولي على واحد الرجل المستقبلي كذاب. اخويا، اسمعني مزيان الله يرضي عليك. دابا واش دابا انت طلعتي هاد السيدة بالحق تعرفك شكون انت. تقول لي كذاب السي فقيه، تقول لي كذاب. علاش قلتي لي دابا؟ كذاب؟ صافي، بلا ما تبقى شاد في ديك كذاب، بلا ما تبقى شاد فيها. خويا، قول لي اخويا شنو هما الشروط ديالك اخويا؟ الشروط ديالي هو اول حاجه، قبل اي حاجه، تكون الزوجة المستقبلية كتسمع الهضرة ديال الراجل، لان في الدين ديالنا المراة ولا ما اذنلهاش الزوج ديالها انها تخرج من البيت الزوجية كيغضبوا عليها الملائكه. ديال الحاجة الاولى، يعني في الدين ديالنا المراة خصها تسمع الكلمة ديال الراجل، هذه هي الاولى. سي بار الله يحفظك. الصوت ديالها ما خصوش يعلى على الصوت ديال الراجل في الدين ديالنا. خويا، باش نجيك من الاخر، هاد السيدة قابل عليها ولا لا؟ لا الفقيه، ما كيشرفنيش نتزوج بوحده تقول عليا كذاب. اسمح لي سي الفقيه. كذاب كذاب. صافي، مرحبا، انا ما نتزوجش بوحده كتقول عليا كذاب. حتى انا ما بغيتكش انت يا كذاب. ودابا السي الفقيه شاد في الحق. والسي الفقيه، واش انت معايا ولا معاها دابا؟ واش اخويا، واش حيد واش نضاضر، حيد نضاضر، حيد نضاضر، حيد نضاضر. علاش؟ دابا اخويا، انا هضرت معاك، قلت شنو هما الشروط ديالك، ما بغيتيش تهضر. السي الفقيه، الشروط ديالي ان البنت تكون بنت الناس وتكون كتصلي، والبنت تكون الشروط ديالي السي الفقيه، اول حاجه، شنو الشروط كيطلب الراجل من البنت؟ الا تكون غير بنت الناس وتكون محصنة بالدين ديالها، وسي الفقيه ما تكونش كترد الهضرة على الراجل. اسي الفقيه، انا البنت اللي تكون كتسمع لي الهضرة نعطيها عليها حياتي، عيني نحيدهم منها. دابا انت طالع معايا دابا في الكاس، كتبغي بنت ترد معاك الهضرة، وتبغي بنت تقول لك ما ديرش هادي، وتبغي بنت ما دير لكش هادي. نتحداك. حاشا لله. نتحداك. لا بلاتي، حاشا لله. انت غتبغي بنت تغوت عليك. الله يرضي عليك. لا، شنو هو تبغي البنت تغوت عليا اختي؟ اه، يعجبك الحال. بغيتي ولا كرهتي؟ بغيتي ولا كرهتي؟ اسمعني نقول لك واحد الحاجه، الله يرضي عليك بنتي، الله يرضي عليك، اسمعني نقول لك واحد الحاجه. حنا ماشي سلطاويين، ما كندعيوش السلطة ولا كنحتقروا البنت ولا كنحتقروا المراة، حاشا ولله، ولكن الجمال ديال الانثى في الضعف ديالها. والجمال ديال الرجل طاغي على المراة، ما يبقاش طاغي على المراة، الجمال ديال الراجل. الجمال ديال الراجل فاش؟ الجمال ديال الراجل فاش؟ غير بلاتي، غير بلاتي، الجمال ديال الراجل فاش؟ اجي نقول لك، دابا الا مشيتي لشي عرس، انا دابا نمشي معاك للواقع، يعني دابا نخرجوا للواقع. الجمال ديال الراجل. نخرجوا للواقع. الجمال ديال الراجل فاش؟ مرته يكون مهلي فيها، مكبر بها، عامرة ذهوبات، مزرزره، فرحانه، هذه هو الراجل. ماشي غوت عليها ويضربها ويعتبر راسو راجل. Non، انا الرجال، شوف، الرجال قوامون على النساء، انا j'accepte وعارفه ان الراجل فوق المراة باي حاجه، باش ما بغاتش. الله يجعل المراة تكون كتسوق الطياره، ولكن الراجل كبر منها باش ما بغات. ولكن انت تقول لي انا الراجل. واش حنا قلنا الضرب، جبدنا شي ضرب، جبدنا شي عنف، ما جبناش هادشي. السي الفقي، انا باغا نتزوج. السي الفقي، بغيتي تزوجني مرحبا، طالعه طالبه ديك الله، ما بغيتيش تزوجني غنربح. مع خويا ما تفهمتش معانا هبطك. صافي. كيبان لي انا ما بغيتيش تفهم. واقعي شوية السي الفقي، وكل واقعي شويه، ما قلتش كلمة العيب السي الفقي. ايوا اخويا، هادشي اللي بان لي انا ما انت قلت لك. السي الفقي، انا قلت لي الشروط ديالي، واش السي الفقي الله يهديك السي الفقي. وانت باغي تضرب ساعات وما كضارب وصاحبي، راه نقلب مو التليفون. دابا شوف الفقي كيقولوا من بعد المحبة كتولي، من بعد العداوة. اقسم بالله، اقسم بالله، لا شي. العادة راه ما تولي لا محبة لا عداوه، راه لا محبة لا عداوه. بلاتي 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 بلاتي، نضموا الحوار، نضموا الحوار. دابا انت اخويا، بلاتي بلاتي، شنو هو المشكل اللي وقع دابا؟ شنو المشكل؟ ما كاين مشكل والو. سي الفقي، من انتم دابا غتجبدوا المشكل من والو. من بعد العداوة والمحبة السي الفقي، من بعد العداوة والمحبة ماشي مشكل. دابا قولي لي شنو هما الشروط ديالك؟ شنو هما الشروط ديالك؟ الشروط ديالي؟ شنو هما الشروط ديالك؟ الشروط ديال السي الفقي هو هاد البنت اللي طالع معاها، انا مستعد نقادها، وإلا كانت خفيها تخرج العينين غندخل لها عينيها. ها؟ الشروط ديالي هو هاد البنت فيها تخرج العينين، انا مستعد ندخل لها عينيها السي الفقي، تحدي. هذا السي الفقي، واش انا فيتي تخرج لي؟ شوف، فيك تخرج العينين ومستعد ندخل لك عينيك ومستعد نخليك ما تبقايش. حيت غنضادر من عينيك بعدا، عاد تدخل لي عيني انايا. دابا خلينا من ضرر، دابا خلينا من كدا، شنو لاباس ولا شنو داير. شوف، حنا كنتحاوروا دابا وشتي عينيا وطلبتي، قال لي سي الفقي حيد نضاضر وحيد نضاضر، وخليك معايا واقعيا. خويا، غتحيد النظر غتبقى، ما غتحيدوش غتهبط، سالينا. خصني نشوف عينيك انا، خصني نشوف عينيك. حيد النظر. عجبوك عينيا؟ انا ها سيدي، مرحبا. صافي، خليك هكا، ما تحيدو، غتردو ما غتهبط، والله تنهبطك. سمعني مزيان، شنو هما الشروط ديالك؟ الشروط ديالي السي الفقي هو البنت تكون كتسمع الهضرة للراجل. الشرط الثاني هو البنت تكون بنت الاصل، وفاش كتكون البنت بنت الاصل وما كنحتاج عندها والدين مربينها، ما نحتاجوش السي الفقي نطلبوا الشروط. شنو شروط بغيتي نطلب السي الفقي؟ البنت بنت، كتبقى بنت، كتبقى ضعيفه. لا، بغيت نسول واحد السؤال. دابا انت هاد السيدة مثلا لا كتب الله ولات الزوجة ديالك، واش غادي تفرض على الحجاب ولا بالنسبة لك ماشي مشكل؟ لا، بالنسبة لي مشكلة سي الفقي، خصها دير الحجاب. هاكا. انا ما عنديش امراة ما كديرش الحجاب، ما كاينش ديال السي. واش قال هذا الشرط هذا اللي تنقول ولا عندك شي مشكلة الاخت توكسيكا؟ ندير الحجاب. واش انت قابله الزوج اللي غتكوني معاه قال لك غديري الحجاب، واش غديري الحجاب ولا ما غديريش؟ دير الفقيه، ça dépend. شي المرأة خليني نهضر. لا تهضر. وخليني نهضر. الحوار اصاحبي، خليها تهضر، تفضلي. المرأة شي الله يجعلها تجيبها من ما عرفتش فين، ياك انت؟ انت الراجل اللي غتخليها واش دير الدرة ولا ما ديرش الدره. شي الله يجعلها دير النقاب، تقول ديري النقاب، خليني نهضر، تقول ديري النقاب، انت الراجل اللي غتخليها هي دير داكشي. اما الا شافتك انت كدير بزاف ديال الحوايج، c'est normal حتى هي ما ديرش النقاب، ما ديرش عقلها. ما شي المراة كتسير بالراجل، ياك؟ انا مراة وكنقولها face to face، المراة كتسير من الراجل. الا كان الراجل بخير ومعاملها مزيان كتعاملو مزيان، اذا كان داير معاه حتى هي ان كيدير لا العظيم، ديك الساعات كتطلع الايه ديالها. اسمعني نجاوبك، ساليتي؟ ساليتي؟ نجاوبك. اول حاجة فاش كنقول الحجاب فصيانه الكرامة ديالي، هذه اول حاجه، ماشي تنقول لك. وين قرب التليفون مثلا، الصوت عندك مشتت، سير بدل شي بيت ولا اخويا ما تنسمعوكش. سي فقيه. اول حاجة شي بيت مجموع. دابا كتسمعني سي فقيه؟ كتسمعني دابا؟ اه، تنسمعوك. اول حاجة فاش كنقول الحجاب ماشي انني متسلط ولا شي حاجه، صيانة الكرامة ديالي. اول حاجه، انت قبل ما تزوجي يعني ماشي مشكل، ولكن فاش كتزوجي كتكوني محسوبة عليا، يعني كرامتي انا اللي كتصان في المجتمع، انا ما دابا انا ملي غنتزوج معاك غنسكن في اسفي؟ خليه يكمل. ما غنسكنش في اسفي. اسمعني. راه. شوف، مراتي كتكون محسوبه عليا، يعني امنتي من حقي نفرض عليك الحجاب. ماشي الراجل كيخليها. واش انت مسلمة ولا يهودية ولا نصرانية ولا شنو؟ شي الراجل اللي كيكون مطور وواعر ما كيجيش عند مرته يقول لها ديري الدره. شي هي غتجي، شي انت كون كنتي، شي انت ملي غتكون واعر وغتكون ناضي، هي غتجي عندك تقول لك انا فلان، انا غندير الدره، انا غندير الخمار، نشوف شي واحد. لا، اسمعني، يعني دابا بلاتي، الحجاب بالنسبة لك انت شنو؟ خص انت اصلا normalement فاش تزوجي اصلا وتكوني محسوبة على شي واحد، بلا ما نحتاج انا نطلب منك، خاصك تكون. ماشي انا دابا كنتحارب معاك، دابا انت كتشدي حرب، دابا هادشي شديتي. لا، هادشي اللي قلتي هو اللي قلت لك. لا، هادشي اللي قلتي هو اللي قلت لك. ماشي شخصانه صاحبتي، ماشي شخصانه. لا، ماشي شخصانه، ولكن الراجل هو اللي كيخلي المراة دير الدرة. بالنسبة في الدين ديالنا ولا بالنسبة السي الفقيه، انا ما بقيتش باغي نتزوج. السي الفقيه بناقص، صافي، هبطنا السي الفقيه، صافي السي الفقيه، ما بقيتش باغي. يقدر يجيب لي الله شي ولد الناس يدير منه. هبطوا هبطوا. هبط اخويا، هبط، فيك المشاكل انت بزاف. الله يعاون. عاودي النداء ديالك، عاودي. سميتي أمنية، كنسكن في الرباط، عندي 24 عام و je suis infirmière polyvalente. هي والسيدة باغا ما شي غتزوج. راجل يكون بحال هذا انايا، صافي. لا، هادشي هضري علي، احكي لي على الراجل اللي باغا تزوجي به، كي بغيتي. بغيت يكون درويش، بنت ولد الناس، حيت انا بنت الناس، يفهمني ونفهمو، يقدر المراة، ماشي بحال هذا. وانا كنقول الراجل اللي كيخلي اي مراة دابا دايرة الفولاغ ولا مع راجلها هو اللي كيخليها دير الفولاغ بلا ما يقولها ليها. هذا هو اللي كنعرفو راجل انايا، ما يجيش يقول لي ديري الفولاغ، يخليني بطريقته ندير الفولاغ. وحنا العيالات كاملين والله الا en général ما عندناش مشكل اننا نديرو فولار ولا لا، خصنا غير راجل اللي يكون معنا ونديرو على ودو، ماشي الفولار. هاكا. راس فقيه والله. واخا.